السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير وفي أتم صحة دايما. وصفة النهاردة هتكون دجاج مسحب مشوي. فين انتوا حتة الفراخ اللي دايبة زي الزبدة وغرقانة بالصوص وتحتها شوية بطاطس دايبين؟ يعني وصفة من الآخر هتبهركم. هنعمل جنبها كمان شوية رز مفلفلين ريحتهم هتبقى مالية البيت كله. تعالوا بينا نبدأ على طول، بس الأول لو مش مشتركين اشتركوا في القناة، فعلوا جرس التنبيه لكل الفيديوهات لو حابين يجيلكوا إشعار بالوصفة قبل أي حد. اعملوا لايك للفيديو ده، متنسوش كمان تعملوا شير. أول حاجة ننضف الفراخ بتاعتنا كويس قوي. أنا بحب أعملها دايما محلول نقع لمدة نص ساعة بس. بعد ما بغسل الفراخ بتاعتي كويس بحطها في حاجة تكون واسعة، بغمرها بالمية وببدأ أزود عليها المكونات اللي هقولها دلوقتي. أول حاجة بزودها بتكون ربع كوباية من الخل، سواء خل أبيض أو خل تفاح. بزود كمان عصير ليمونة كبيرة، وبعد ما بعصر الليمون مش برميه، يعني بضيفه كمان في مية الفراخ. أي توابل سليمة عندنا بقى، ورق لورا، حبهان، قرنفل، فلفل أسود حب. لو عندنا عود قرفة كمان يبقى كويس. بنزودهم على المية كمان، بيدوا نكهة حلوة قوي للفراخ وبيخرجوا منها يعني أي روائح غير مرغوبة شوية. عندي هنا كمان شوية تايم أو زعتر، لو عندكم روزماري زعتر، لو مش موجود برضو عادي. المهم أي حاجة تكون بتدي ريحة طرية شوية ممكن نزودها مع الخلطة دي. أي حاجة مش موجودة من الحاجات اللي أنا قلتها دي عادي جدا نستغنى عنها. أساسي نزود سكر، يعني تقريبا معلقتين كبار من السكر للفرختين. بزود معلقة كبيرة من الملح، وده بيبقى محلول النقع بتاع الفراخ. بسيبها في المحلول ده تقريبا نص ساعة مش أكتر من كده، لأن الفراخ من الحاجات اللي بتتهري بسرعة، أو ممكن اللحم بتاعها يتغير الخواص بتاعته شوية. لكن لو لحوم أو بطاية أو ديك رومي ممكن نستنى عليهم شوية. عموما الخلطة اللي احنا عملناها دي كفيلة إن تخلي الفراخ يعني ريحتها ولا غلطة ومفيش فيها أي حاجة تضايقكم تماما في الأكل. ملحوظة كمان مهمة حابة أزودها، إن المية اللي نضيفها على الفراخ أو اللي ننقع فيها الفراخ تكون مية باردة. ولو الجو حر قوي غطوا الفراخ وحطوها في التلاجة النص ساعة دول، ما تسيبوش الفراخ بره. بعد نص ساعة ببدأ ان انا اصفي الفراخ بتاعتي كويس واجففها من اي مية زيادة، لان المية عموما او الرطوبة في اللحوم او الدجاج يعني حاجة كده عكس الطعم الحلو والكريسبي اللي بناخده على الفراخ من فوق. انا عندي هنا فرختين وزن كيلو ونص. الفراخ بتبقى مخلية من العظم او مسحبة من العظم. تطلبوها من الجزار لو انتوا في مصر، قولوا له عايزين فراخ منديل. الفرخة المنديل مشهورة جدا ومعروفة ان هي الفراخ المسحبة من العظم او المخلية من العظم. ده بيبقى شكلها مبقاش فيها عظمة واحدة بس غير العظم بتاع الأجنحة. واختاروا وزنها يكون كبير شوية علشان يعني ما تتهريش معاكم بسرعة، لان هي بتستوي على طول. انا هنا جففتها كويس، هسيبها بقى على جنب وهبدأ ان انا احضر التتبيلة بتاعتي. طبق عميق بزود فيه معلقة كبيرة من معجون الطماطم اللي هي الصلصة. زودت معاها كمان معلقة كبيرة من الهريسة، ممكن تزودوا معجون فلفل بس أنا بحب أضيف هريسة ومش بحس بأي طعم حار في التتبيلة تماما، لأننا لسه هنزود مية فما تقلقوش منها خالص. زودت عليهم كمان كوباية إلا ربع من الزيت. استخدمت زيت زيتون بكر، ممكن تستخدموا زيت ذرة عادي أو زيت دوار شمس، مش هتفرق كتير. بعد كده بزود خل، أي نوع خل، خل أبيض أو خل بلسمك. أنا بحب الخل البلسمك شوية، بحس إن هو بيدي يعني طبقة مكرملة كده للفراخ، فاللي متوفر عندكم استخدموه. يعني زودوا معلقتين من الخل مش أكتر من كده. زودت عليهم كمان معلقتين كبار من عصير الليمون. والثوم بقى أساسي في الوصفة دي، يعني من 5 ل6 فصوص من الثوم، يكون حجمهم وسط أو حجمهم كبير. المكون كمان اللي بيفرق قوي في الوصفة دي وبيديها طعم حلو هو اختياري، تقدروا تستغنوا عنه أو تضيفوه، وهو مرقة الدجاج الفورية. بفرمها كده لو مكعب، أو لو بودر بستخدم منها معلقة صغيرة. أنا هنا فرمت مكعب وهضيفه عليها. أساسي بقى في وصفة المسحب بتاعة الدجاج إننا نضيف على التتبيلة مية. أنا بضيف للفرختين 2.5 كوباية من المية، تقريبا نص لتر مش أكتر من كده. نيجي بقى للتوابل بتاعة الفراخ المسحبة، ركزوا معايا فيها كويس. هحتاج معلقة كبيرة من الكزبرة الجافة، وهحتاج معاها كمان معلقة كبيرة من الملح. معلقة كبيرة من الملح تكون مليانة شوية لأنهم فرختين. السماق أساسي في الوصفة دي وهنستخدم منه معلقة كبيرة كمان. الحاجات الباقية دي هنستخدم منها بقى نص معلقة صغيرة، نص معلقة صغيرة من الزنجبيل البودر، نص معلقة صغيرة من القرنفل البودر، نص معلقة صغيرة من الكركم، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأبيض، لو مش موجود استبدلوه بفلفل أسود عادي. واخر حاجه نص معلقه صغيره من الحبهان المطحون اللي هو الهيل المطحون. هزودهم على التتبيله. واخر حاجه بضيفها اختياري كمان هي جوز الطيب، بزود منها رشه بسيطه جدا. بجيب مضرب يدوي او معلقه خشب وبقلب التتبيله دي كويس قوي. هي مش محتاجه الهاند بلندر ولا محتاجه مننا خلاط، مفيش فيها زبادي ولا فيها بصل سليم ولا طماطم سليمه. مكونات التتبيله عموما مش محتاجه كل ده، هنقلبها وهتبقى كده تمام معانا على طول. ناخد الفراخ بقى اللي احنا نضفناها وجففناها كويس وننزل بيها بقى في التتبيله الحلوه دي. بغطيها وبسيبها في التلاجة، ممكن ليلة كاملة، ممكن 6 ساعات، ممكن 4 ساعات، وممكن أقل حاجة ساعتين. كل ما سبتوها في التتبيلة أكتر كل ما كان طعمها أحلى وحسيتوا بكل المكونات الحلوة اللي احنا ضفناها دي. الوصفة دي لازم تحتها شوية خضار حلوين. شوفوا ايه الخضار المتاح عندكم وما تتقيدوش بحاجة معينة.
انا اللي كان عندي في التلاجة وقتها كان بطاطس وجزر، وكان عندي كمان شوية بصل او ورمة، مش اكتر من كده. الجزر بقطعه سميك، يعني بحب اقطعه بميل كده زي ما انتوا شايفين. الحجم ده كويس قوي علشان ما يتهريش معاكم في الفرن. البطاطس كمان بقطعها حلقات تكون سميكة شوية علشان ملاقيهاش مهرية في الاخر كلها ومعرفش المها من الصوص بتاع الفراخ. الحجم اللي انتوا شايفينه ده مناسب جدا، فقلت استغلها كمان في الوصفة دي. عموما زي ما قلت لكم متتقيدوش بحاجة، اللي موجود استخدموه. بجيب صينية وبزود عليها بقى البصل حلقات وحلقات الجزر كمان. كان عندي كمان شوية بطاطس بيبي، بحب اسيبها زي ما هي كده ما بقطعهاش، بتبقى مسكرة جدا وبتستوي على طول، مش محتاجة تقطيع ولا تقشير. بصل او ورمة قلت استخدمه كمان في الوصفة دي وزودته كده. حابة اقول لكم استغلوا اي حاجة موجودة عندكم عادي، الاساسي بس في الوصفة دي هو الجزر والبطاطس. ممكن لو عندكم مشروم ممكن تضيفوه، بس تضيفوه في الاخر شوية علشان ما يتهريش معاكم اكتر. بشيل الفراخ من التتبيلة وبحطها فوق الخضار بالطريقة دي. ظبطوا الوراك قصاد بعضها وظبطوها من فوق كمان قصاد بعضها بالطريقة دي، واخر حاجة بصب عليها التتبيلة اللي كانت منقوعة فيها. هي كده تمام قوي. ممكن ندلعها شوية بقى قبل ما ندخلها الفرن ونحط جنبها شوية تايم او زعتر علشان يديها ريحة ونكهة حلوة شوية. اغلبكم اكيد عارف ان انا بحب اشوي الفراخ على شبكة واصفيها كويس من التتبيلة وتطلع كريسبي معايا من فوق، لكن الوصفة دي لازم تصبوا عليها تتبيلة وتغطوها كويس قوي علشان تطلع دايبة جدا وغرقانة بالصوص الرهيب. اغطيها بورق زبدة، بعدين ورق فويل، واقفل عليها كويس قوي. هدخلها الفرن يكون ساخن مسبقا على حرارة 200. بحطها في الرف اللي فوق النار وبسيبها تقريبا نص ساعة على حرارة 200. بعدين بهدي النار ل 180 وبرفعها الرف الأوسط. في الآخر خالص آخر 10 دقايق في مدة التسوية بشيل الفويل ورق الزبدة من عليها وبسقسقها من الصوص اللي تحتها، وبعدين بفتح عليها الشواية تاخد لون ذهبي من فوق. الفراخ دي تقدروا تعملوها سندوتشات أو تقدموا جنبها رز. لو حابين نعمل وصفة رز حلوة قوي فشوفوا المقادير دي. عندي هنا كوبايتين من الرز البسمتي الذهبي طويل الحبة. الرز بغسله كويس قوي لحد ما ميته تبقى شفافة، وبغير عليه المية أكتر من مرة. بعدين بنقعه لمدة ساعتين أو مدة ساعة، مش هتفرق كتير. كتير كتبولي في التعليقات هبة اطبخي الرز من غير ما تنقعيه. أنا عملت فيديو قبل كده عن الموضوع ده، بس لما بحب أطبخ رز بمزاج رايق فأكيد لازم أنضفه كويس قوي ونقعه كمان. النتيجة بتبقى مختلفة أصلا والطعم بيبقى في حتة تانية. هحتاج بقى معاها كمان شوية توابل سليمة وشوية توابل باودر. التوابل السليمة هتكون قرفة، وهتكون كمان لومي اللي هو الليمون المجفف، حبهان، قرنفل، ومعاهم ورق لورا. هحتاج معاهم كمان نص معلقة صغيرة من الكركم ونص معلقة صغيرة من الكاري. عندي هنا كمان حبة بصل كبيرة تكون مفرومة، ومعاها كمان حبة جزر كبيرة تكون مبشورة أو ممكن متقطعة شرايح كده أو أصابع وسط. وعندي هنا كمان حبتين من الطماطم متقطعين مكعبات صغيرة بس يكونوا متقشرين أو طماطم مبشورة. هحتاج معاهم كمان شوية زبيب، يعني قد تلت كوباية ربع كوباية على حسب المتوفر عندكم. الزبيب عموما اختياري بس بيدي تسكيرة حلوة كده للرز شوية. لو عندنا فلفل حار ممكن نضيفه سليم، بيدي نكهة كمان حلوة للرز، وما تقلقوش مش بيبقى حار تماما. حلة على نار بزود فيها معلقتين كبار من السمنة، وبزود عليهم التوابل السليمة تاخد تشويحة كده وريحتها تطلع معايا. بعدين بزود المكون اللي عليه الدور وهو البصل. حبة كبيرة من البصل المفروم بنزل بيها واديها تشويحة بسيطة كده على نار هادية. تاني حاجة بزودها عليه بتكون الجزر المبشور، ياخد كمان تشويحة كده. هدوا النار على الآخر علشان الخلطة دي ما تتحرقش معاكم. زودت معاهم تلت كوباية من الزبيب ياخد تشويحة معاهم كمان. واخر حاجة بضيفها بتكون الطماطم المبشورة او المفرومة، ايهم متوفر عندكم. ياخدوا تقليبة مع بعض وننزل بالرز. الرز لازم يتشوح كويس قوي ولازم يسخن معانا، وننزل عليه بالمية تكون هي كمان سخنة. على الرز بزود الكركم والكاري نص معلقة صغيرة من كل حاجة فيهم، وبس كده نديله تشويحة كويسة قوي يسخن معانا علشان لما ننزل بالشوربة بتاعتنا او المية يبقى الرز مفلفل. يعني دايما الرز يكون متشوح كويس درجة حرارته عالية، والمية اللي نضيفها كمان تكون مية بتغلي. بزود عليهم كمان فلفل حار سليم مش بفتحه تماما، يدوب بس يديني نكهة وخلاص. انا زودت 3 كوبايات من الماء الساخن، لكل كوباية رز كوباية ونص من المية. ما كانش عندي شوربة فزودت معلقة صغيرة من المرقة الفورية، وطبعا لو ما عندكوش شوربة زودوا مية زي ما انا عملت وزودوا معاها مكعب مرقة. ما بغطيش الحلة، بسيبه على نار عالية لحد ما الرز يتشرب المية ويعمل زي فتحات أو عيون على الوش، أو بيقولوا عنه الرز دخل بيته. أول ما يعمل كده نقله على أهدى نار، بعدين نحط ورقة زبدة مع ورقة فويل ونغطي بالغطا بتاع الحلة، ومنرفعش الغطا غير بعد 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة الرز بيبقى مفلفل وريحته مالية البيت وخطير، هتحبوه جدا بالجزر مع الزبيب مع خلطة التوابل دي الفراخ بعد ما خرجت من الفرن ريحتها كانت مالية البيت وكانت بتغلي كده بالصوص بتاعها. مش هتكلم كتير بس انا هوريكم هي دايبة ازاي. يعني لما بسحب الجناح بتاعها بيطلع معايا بمنتهى السهولة.
التتبيلة في حتة تانية، يعني ملهاش علاقة بتتبيلات الفراخ اللي احنا بنعملها دايما، مختلفة بجد يا جماعة. البطاطس اللي تحت دي أخطر حاجة في الوصفة كلها، هي والجزر، تأكل وحلو قوي. اعملوها سندوتشات، تقدموها مع شوية رز مفلفل وشوية تومية، هي دايبة جدا، يعني كل حاجة فيها لما بتضغطوا عليها بتروح في اتجاه. الوصفة دي تقدروا تقدموها مع رز، تقدروا تقدموها مع عيش، تقدروا لما تبرد كمان تعملوها سندوتشات فراخ باردة، هتبقى رهيبة. اعتمدوا التتبيلة دي، متأكدة ان كلكم هتحبوها جدا. اعملوا لايك للفيديو ده، متنسوش كمان تعملوا شير. لو مش مشتركين اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيه لكل الفيديوهات، لو حابين يجيلكوا اشعار بأي وصفة بنزلها قبل اي حد. متنسوش تعملوا لايك تاني. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة يا حلوين.